يتقن يعني يضع الإطار، والذي لا يمكن للأحداث أن تخرج عنه. يتقن يعني يكمل نقص، يعني يتدخل أحيانا وفي حاجة ناقصة يروح مديها حتة من عنده زيادة يكمل حاجة. يتقن يعني يصلح خللا، في حاجة ماشية مش زي ما هو عايز، أو حاجات كتيرة ماشية مش زي ما هو عايز، بس في حاجات معينة عايزها تأدي غرض معين فيروح مصلحها. يتقن يعني يضبط الإيقاع، يتحكم في سرعة الأحداث. يتقن يعني يستكمل اللوحة. يتقن يعني يجمع ويركب معا. هذا ما يفعله الله في التاريخ، وهذا ما يفعله الله في حياتي وفي حياتك وفي حياتك. ده اللي الله بيعمله. لو عايز تتأكد من هذه النظرية ادرس حياة يوسف. ادرس حياة يوسف الذي آمن بالله وعرف من هو الله. الله وضع إطارا لحياته. مين اللي حط الإطار لحياة يوسف؟ يتولد فين؟ ويتولد من مين؟ وإيه الظروف اللي اتولد فيها؟ وإيه الظروف اللي اتعرض لها وهو صغير؟ وضع الإطار لهذه الحياة. أتقنها بأن وضع الإطار لها، وأتقنها بأنه كمل نقصا وأصلح خللا. رجع الفكرتين دول في حياة يوسف، أكمل نقصا وأصلح خللا. يوسف يطلع بالأخلاق دي إزاي؟ أبوه يعقوب وأمه رحيل وإخواته بالشكل اللي احنا عارفينه. قولوا لي إزاي ده يطلع؟ على فكرة الشخصية نتاج 6 عوامل. العامل الأول الجينات والبيولوجي، وبعدين البيئة والتربية الأسرية، وبعدين الثقافة والتعليم. قول لي إيه من ال6 دول عدل ممكن يطلع لنا يوسف؟ لا، يوسف في حد دخل عمل حاجة، في حد عمل حاجة. الله متداخل بيعمل مش حاجة، بيعمل حاجات. لكن يتقن يصلح خللا. أفكركم بخلل واحد بس، خلل واحد. قرروا إنه هم يقتلوه. لو اتقتل يوسف القصة الكتابية كلها انهارت. لو قتلوا يوسف مفيش حكاية المسيحية، القصة خلصت كلها. الكتاب المقدس وقع، يوسف ما يتقتلش، فلازم الله يتدخل. فيعمل ايه؟ يذكر راؤوبين انه غلطان في حق ابوه خطية عظيمة، فراح خلى حنان كده انه يعمل حاجة في حق ابوه، انه يرجع له الواد ده. فقال لهم بصوا، خسارة ان احنا نذبحه، هيبقى شكلنا وحش، ارموه في البير فيموت موتة ربه كده من الجوع في البير وخلاص على كده. وهو كان ناوي يطلعه. صلح الخلل، اترمى في البير. وبعدين يظهر كعادته خايب. راؤوبين ده لما تدرس حياته تلاقيه خايب فعلا. خد بعضه ومشي، ما عرفش راح فين. يدوب مشي من هنا ويهوذا راح طلعه وباعه. الخطة عمالة تكمل. يصلح خللا. لكن كمان يتقن يعني ينسج معا، ينسج الحاجات مع بعض ويركبها ويوصلها. في الوقت اللي راؤوبين مشي، يهوذا الطماع اللي بيحب الفلوس يروح مطلعه ويقول لك على ايه احنا يعني يضيع هدر كده، نبيعه نستفيد منه. فباعوه ب20 من الفضة. بس ساعات لما راؤوبين مشي ويهوذا طلعه عشان يبيعه، في نفس اللحظة جاية قافلة إسماعيليين ونازلة إلى مصر، فباعوه للقافلة دي، والقافلة تاخده وتنزل بيه إلى مصر على أساس يكملوا رحلتهم وياخدوه معاهم. لا، قال لك نخلص من الزبون ده في مصر. فراحوا باعوه. يبيعوه فين؟ أقرب سوق نخاسة يروحوا يعرضوه. تصدف ساعتها إن الوحيد من مئات المشترين اللي يشتريه هو فوطيفار، ويروح بيت فوطيفار وتحصل الحادثة إياها ويترمي في السجن. ومش أي سجن، السجن اللي فيه الساقي والخباز. وبعدين يحدث خطأ، يوسف يقول له طلعني، لكن الراجل ينساه. فيطلع بعد 2 سنين
في الوقت اللي فيه حلم فرعون الحلم، علشان تبدأ أحداث رهيبة. بالإيمان نفهم أن العالمين أتقنت بكلمة الله. مين اللي كان بيتقن الأشياء دي؟ مين اللي بيتحكم فيها كلها؟ اقرأوا قصة يوسف، كم الإبداع الذي يبين سلطان الله، متقن الدهور، ملك الدهور، ضابط الكل، متحكم في كل شيء. واملأوا عقولكم بهذا الإله. بس أتخيل واحد أو واحدة بيسأل وبيقول لي الكلام ده كويس بس ده عشان يوسف، لكن أنا يا عمي أنا فين؟ أقول لك على فكرة أنا ما كنتش بتكلم عن يوسف خالص. تقول لي إزاي؟ صدقني أنت بس ما سمعتنيش صح. أنا مش بتكلم عن يوسف، أنا بتكلم عن إله يوسف. أنا مش قصدي أتكلم لك عن يوسف خالص، أنا بوصف إله يوسف. وإله يوسف هو إلهي، وهو إلهك إذا اخترته، إذا أنت عايزه. يوسف راح، لكن إله يوسف ما راحش، هو أمس واليوم وإلى الأبد. قصتي يا إخوتي أن أصف من هو الإله الذي أؤمن به والذي أعبده، الإله الذي يملأ ذهني وخيالي، الإله الذي هو عمود الخيمة الأوسط في تركيبة عقلي، ضابط الكل، ملك الدهور، متقن الدهور، صاحب السلطان. هل حياتك عشان الله كده لازم تبقى متقنة؟ لا، ممكن حياتك تبقى خبط فوضوي. الأمر يعتمد على مدى التصاقك بإله يوسف. هو متاح، هو موجود، هذه هي صفاته وهذه هي أخلاقه وهذه هي إمكانياته. هو بيعرض نفسه عليك وبيقول لك تعال سلمني حياتك، أنا ملك الدهور، أوزعها، أضبط إيقاعها، أقسمها، أتحكم فيها، حتى شعرة من رأسك لا تسقط بدون إذني.